Oui. يا ولايا في بلاد غريبة وين نشب نطب يقولوا لي الحياة صعيبة أنا عايش في عهد الأمان بكل طمأنينة وسلام أنا عايش في عهد الأمان بكل طمأنينة واستسلام أنا عايش نكذب على روحي ننسى في أحلامي نداوي في جروحي واللي خلاه لي النسيان يغزر لي من وراء القبان أنا عايش أنا عايش أنا عايش أنا عايش أنا رقد في عهد التغيير عهد القفة والتكركير البلاد غرقة في الديون وما يحكيوا على التقدم الملعون أنا رقد أنا رقد أنا رقد أنا رقد أنا خايف من عهد الامتياز عهد الحقرة والاستفزاز أنا خايف من عهد الامتياز عهد الحقرة والاستفزاز خواتي تلاتها السجون والقاضي قلك عندك شي 80 مليون أنا عايش أنا عايش في عهد الأمان بكل طمأنينة واستسلام أنا عايش في عهد الأمان أنا رقد خايف أنا عايش غير نمشي لكلية الآداب بمنوبة نعمل عبر على رأي عبر على رأي الجيتارة ناقصة كوردة راهو دونك قطعت لي كوردة في التاكسي وانا نعدل في الجيتارة صوابعي وجعوني شوية بزاف شعبها كان باس ماذا أقول لها تحيا على رمقي أفرحها لم تعش إلا على الحرق الموت راودها دهرا وغفلها واقتص أثارها في آخر الأفق أين المفر قبور لا قرار لها تقفو خطاك مسير الدرب فارتفقي راحت وما كتبت حرفا لصاحبة غابت وما تعبت من غربة السفن ماذا أقول لها تحيا على رمقي
أفراحها لم تعش إلا على الحرق. الموت راودها دهرا وغفلها واقتص أثارها في آخر الأفق. ناديت مركبها الغادي فما عرفت صوتي وواجهت مسراها فلم ترني تكفي انفلاتا من الأمس الذي ألفت ترجو اختراق حجاب الشمس والزمن. تسعى وتبحث في المجهول عن قبس حي وعن ملتقى غض ومؤتمن. غيبي وراء حدود النجم هاربة ولا تقول ريتا في شاطئ الوطن. لا ما رأيت نشيدا واسعا شرسا فيه ولا سمعت أصداؤه ذني. يا ربة العدم غني على العدم غني على عدم. أنت امتلكت سره يا ربة الهبتين الحب والألم. هذه قصيدة من فدوى تقال من شلبة عبيد فيكم يعرفوا ناد فدوى تقال اللي حبها برشا على خاطر تعبر بالحق كيما مرأة. معنى كيما مرأة برشا بنات